كلكم تقولون ما راح نستفاد من هذا العرض لانه هو وين الشتاء او خلص الشتاء. راح اقول لكم فد شغله، تقدرون تستفادون من هذا العرض بطريقة انه انتم تاخذون القطع اللي انتم تعرفون انه هاي تقدرون تلبسوها على موسم وموسم وموسم، يعني بين قوسين ما يروح موديلها ابدا، مثل البلوزات. يعني البلوزات نقدر نلبسها بكل موسم، عندكم هيج ديزاينات تقدرون تستفادون من عندها وتحتفظون بيها، يجي وياها حزامها تشوفون بهالجمال. سعرها هي 23.5، تقدرون تاخذون موديل ثاني انتم من اختياركم. مثلا عندكم هيج design، هاي الوانه، طبعا عندكم هذا الموديل هاي الوانه الحلوة، خليني اشوفكم. تقدرون تاخذون هيج design حلو، هاي الالوان مالته، كل موديل بعده الوان، انتم اخذوا احتياجاتكم واحتفظوا بيها. تشوفون هذا الجمال باسعار جدا مناسبة وبسعر 23.5 تقدرون تحصلون على قطعتين حلوات وانيقات و quality مالتهن كلش عالي. تشوفون هذا الموديل، هاي الالوان الحلوة اللي توفرت بيه، تقريبا كل الالوان اللي تردوها راح تلقوها.